السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. وطبعا موقف بيتكرر معانا كلنا ساعات، ان انت تيجي تفتح الكاتل تلاقيه مش شغال. النهارده ان شاء الله هنحدد الاعطال، هوريكم ازاي تحددوا اعطال الكاتل. وزي ما احنا شايفين دي القطع اللي بيتكون منها الكاتل، هم 4 قطع ما بيخرجش عنهم ان شاء الله العيب بتاع الكاتل. ده طبعا القاعده بتاعه الكهرباء، ده طبعا الزرار، دي القاعده اللي في الكاتل نفسه واللي عامل زي حدوه الحصان ده السخان. والموضوع ده كله في حدود من 60 ل 80 جنيه، تقدر تجيبهم من شارع كلود بي في رمسيس. النهارده ان شاء الله هوريك كل حاجه، فلو انت اول مره بتشوفنا يا ريت تشترك معانا في القناه. طبعا لو معاك الافوميتر هيسهل لك الموضوع بشكل كبير جدا، وهتقدر تحدد العطل بالظبط. ويلا بينا نبدا الحلقه بتاعتنا دلوقتي. زي ما قلنا برضو هي ال4 قطع دي: زرار التشغيل، قاعده التوصيل، السخان، وقاعده التوصيل بالكهرباء. هنبدا ان احنا طبعا نفك القاعده من تحت بتاعه الكاتل، والموضوع بسيط جدا مش محتاج فنيات، تقدر تعمله بنفسك ما فيهاش اي حاجه. بعد ما فكينا القاعده البلاستيك هنبدا نفك الدراع نفسه، لان الدراع فيه زرار، والزرار زي ما قلنا جزء مهم جدا من اعطال الكاتل، لانه هو ممكن يعمل لك عطل كبير. وهو زي ما قلت لكم الزرار ب5 جنيه، والقعدتين بتاعه قعده الكهرباء وقعده الكاتل في حدود 15 جنيه، فالموضوع كله 20 جنيه. اللي غالي شويه السخان، يعتبر هو اللي غالي شويه. زي ما احنا شايفين كده اهوت، هنبدا ان احنا نكشف الاسلاك كلها عشان نقدر نحدد العطل اللي احنا هنكشف عليه يعني، او نقدر نحدد العطل اللي موجود في الكتل. اول حاجه هنقيس الزرار، ونخلي بالنا الزرار لو مقفول او مفتوح ممكن ما يديش معانا القرايه الصحيحه. فزي ما قلنا طبعا لو معاك الافوميتر هيسهل لك الموضوع، هتعمله على الصفاره او على الباز. وهنبدأ ان احنا نقيس الزرار زي ما انتم شايفين كده اهو. تحط طرف على طرف من اسلاك الافوميتر على كل طرف من الزرار، وتبدأ ان انت تقفل وتفتح الزرار عشان نشوف العطل الاول. طبعا هو مدي قرايات بس لسه برضو هو الدايرة كانت مفتوحة، فطبعا مش عاملة زي ما انتم شايفين اهو. قفلت الدايرة، فهنبدأ ان احنا نشوف كده، وما شاء الله الدنيا تمام، يبقى الزرار شغال. نستبعد اول حاجة من الاعطال بتاعه الكتل. تمام كده استبعدنا خلاص الزرار لان الزرار شغال. هنبدا نقيس القاعده بقى، والقاعده ليها طرفين، كل طرف متوصل بدايره من الدوائر اللي احنا شايفينها دي. كده الزرار تمام زي ما قلنا. هنبدا بقى نقيس القاعده زي ما انتم شايفين. هقيس كل طرف من طرف مع، او كل طرف مع دايره من الدوائر النحاس اللي احنا شايفينها ده. هنقيس برضو الجزء دوت، بس هحاول ان انا اوسع لنفسي كده عشان اقدر اقيس بطريقه صحيحه. هنبدأ نقيس ادي اول ناحية، وبعدين هنقيس تانية. خلاص كده تمام وشغالة. هنبدأ بقى نقيس الدايرة التانية، هنجرب كل دايرة مع طرف. هنبدأ نقيس الدايرة التانية، خلاص يبقى كده دي شغالة. هنرجع لدي، خلاص كده برضو دي كده تمام ما شاء الله برضو شغالة. يبقى احنا كده الدايرتين تمام عندنا ما فيهمش اي مشاكل، يبقى برضو القاعدة سليمة. يبقى كده استبعدنا الزرار واستبعدنا القاعدة. هنقيس بقى السخان دلوقتي. هنقيس السخان برضو، هنقفل الدايرة نفس الحكاية برضو بالافوميتر، ونبدأ نقيس السخان. وبرضو ما شاء الله السخان اهو زي ما احنا شايفين شغال. يبقى كده احنا كل الاجزاء اللي عندنا شغالة: القاعدة، السخان، الزرار. هنبدأ بقى نشوف القاعدة الكهرباء اللي هي بنحط الفيشة في بنحط الفيشة بتاعتها في الحيطة. بس بما ان الدنيا كده انا كده كده جبت القعده والقعده او القعدتين ب 15 جنيه، فقلت مش اشكال هركبهم، يمكن في مشكله في التلميس ولا حاجه. وطبعا قعده الكاتل زي ما احنا شايفين ماسكه ب3 اطراف بس، وتقدر ان انت تفكهم بكل سهوله. لو معاك بنسة بوز رفيع هتبدا ان انت تفك الاطراف ديت. هفكها وارجع لكم بحيث ان احنا بس ما نضيعش وقت. هنبدأ انا كده ركبت القعدة الجديدة، وده الشكل القعدتين طبعا مفيش فرق ما بينهم. هنبدأ ان احنا نركب القعدة الجديدة دلوقتي، وزي ما فكينا زي ما هنركب. هتدخل يا دوبك هتحط ال3 صواميل، وخلاص كده الدنيا تمام معاك زي ما انتم شايفين. حطيت صامولتين وهركب التالتة معاكم. وبما ان كده كده جبت قاعدة كمان الكهرباء جديدة، فهركبها بالمرة عشان يبقى ان شاء الله ضامنين التوصيل انه توصيل تمام
والدنيا ماشيه معانا. وزي ما قلت لكم القعدتين رخيصه جدا، تقدر تجيبها من شارع كلود بي في وسط البلد في رمسيس القاهره طبعا. وكل الموضوع مش هياخد منك 5 دقايق وتقدر تعملها. بس طبعا خلي بالك من الكهرباء، لان انت بتتعامل مع كهرباء، ما تشتغلش في اي حاجه والكهرباء متوصله. بس على الاقل حتى تبقى فاهم الدنيا ماشيه معاك ازاي. ده ركبنا خلاص القعده كده وتمام الدنيا ما شاء الله تمام معانا. هنبدأ نقفل المسامير بتاعتنا عشان نتأكد ان كل حاجة تمام. وزي ما بوريكم اهو، دايما قارن القطعة القديمة بالقطعة الجديدة. هنبدأ نركب طبعا خلاص كده السخان بتاعنا، نتأكد ان اللمبة راكبة في مكانها. دي اسمها لمبة البيان، تأكد ان هي راكبة، لان من غيرها مش هتعرف الدنيا شغالة ولا مش شغالة. خلاص كده هنبدأ نوسطن الدنيا ونركب كل حاجة في مكانها، وهنبدأ نقفل طبعا مساميرك. وتأكد المسامير بتاعتك متقفلة كويس عشان أي شغل في الكهرباء. طبعا لو المسامير مفكوكة ولا حاجة ممكن تعمل لك شورت أو تعمل ماس وتعمل مشكلة. هنبدأ بعد كده نجرب ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أول مرة بجرب معاك أهو، فما شاء الله الدنيا تمام. وزي ما احنا شايفين اشتغل معانا. هطفي النور بس عشان أتأكد لكم. فلا ما شاء الله الدنيا تمام وشغال معانا. فلو انت اول مره بتشوفنا يا ريت تشترك معانا في القناه، بنتكلم في مواضيع كتيره جدا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.